alaikum, j'espère que vous portez bien et soyez les bienvenus dans une nouvelle vidéo qui portera comme sujet l'étude de l'œuvre d'Antigone. Donc cette fois-ci, Inch'Allah, on va voir les deux scènes. La première scène, la scène d'Antigone et la nourrice, et la deuxième scène, la scène d'Antigone et Ismène. فهاد الحصة هذه إن شاء الله غادي نحاولوا أننا نقراو جوج ديال الفصول من الرواية. الفصل الأول اللي هو عبارة على مشهد ما بين أنتيغون والمربية ديالها اللي هي لا نوريس، والفصل الثاني غادي يكون ما بين أنتيغون والأخت ديالها إسمان. Donc, le fasl الأول شنو فيه؟ Après l'édit royal à travers lequel le roi Créon avait interdit l'enterrement de Polynice, quiconque osera de lui rendre les devoirs funèbres sera impitoyablement puni de mort. Antigone décide de braver la loi de Créon et de tenter d'enterrer son frère. En revenant de dehors, la nourrice l'a surpris. Elle lui reproche d'aller courir avec un autre amoureux qu'aimant. Cependant, Antigone entretient l'énigme et dévoile partiellement le sujet de sa sortie matinale en disant oui nourrice, oui le pauvre, oui j'ai un amoureux. شنو كيعني لنا هادشي؟ هادشي اللي كتبت لكم دابا هو عباره على واحد الملخص ديال لا بروميير سين. لا بروميير سين شنو كان فيها؟ من بعد ما قلنا ان الاخوه تقاتلوا بجوج وان بولينيس وايتيوكل ماتوا، ايتيوكل تدفن وبولينيس تلاح في الباب ديال القصر، في الباب ديال قدام اسوار المدينه كعبره للخونه. اشنو وقع؟ أنتيغون ما رضاتش بالقرار ديال خالها وبغات ان خوها حتى هو يتدفن يدار ليه حتى هو قبر ديالو والمراسم ديال الدفن ديالو الى اخره. دونك أنتيغون ما كانتش راضيه كما قلت لكم على القرار ديال الخال ديالها اللي هو quiconque osera lui rendre les devoirs funèbres sera impitoyablement puni de mort. يعني اي واحد غادي يتجرأ وغادي يمشي يغطي ديك الجثه او لا يقرب ليها ولا يقيسها غادي يكون الجزاء ديالو هو الموت. أنتيغون هي المتمردة في هذه الرواية وهي اللي غادي تخالف وهي اللي غادي تعارض القانون ديال الملك. دونك لا نوريس اللي هي السيده اللي ربات الفتيات بجوج وهي اللي تكفلات بهم ورباتهم من بعد الموت ديال الام ديالهم جوكاست، كتطلع ليهم وكتهلا فيهم يعني هي واللي ولات في المقام ديال امهم وهي اللي رباتهم. شنو وقع في داك الليله بالضبط؟ طلعت لا نوريس لا شومبر ديال أنتيغون ما لقاتهاش، لقات لو لي ديالها كما غادي تلقاو في الروايه. لقيت كو جي تروفي طون لي فخوا، يعني لقيت لو لي ديالك بارد ما فيه حتى شي واحد. دونك هنايا عرفت لا نوريس ان أنتيغون خرجت من القصر وان أنتيغون ما كايناش في القصر. بقات كتسناها حتى رجعت. لو مومون فاش رجعت أنتيغون تلاقات مع لا نوريس قالت لها دو فيانتو. السؤال اللي طرحات لا نوريس لأنتيغون سي دو فيانتو، منين جيتي؟ أنتيغون في الاول ما بغاتش تقول لها الحقيقه وحاولت انها تقول لها اي حاجه طاحت لها في راسها، ولكن لا نوريس شنو ظنات؟ لا نوريس حسب لها ان أنتيغون عندها واحد الحبيب ومشات كان عندها واحد الموعد وخرجات لعنده باش تلاقاه. أنتيغون في الاول قالت لها انا خرجت غنتمشى وبغيت نمشي نشوف الدنيا كيفاش دايره في ديك الوقيته ديال الصباح تقريبا جويه 4 الصباح هكاك. مي كما قلت لكم لا نوريس ما تيقاتش البلان ديال ان أنتيغون خرجت غير تمشى. دونك هنايا لا نوريس بحال حست بالذنب وقالت باللي ممكن انها هي فشلت في التربيه ديال البنات وان يعني اميره بحال أنتيغون ما خصهاش تتصرف بهذه الطريقه، سورتو كو معروف عليها انها واحد البنت اللي هي متمرده، واحد البنت اللي هي متسرعه وكدير كاع داكشي اللي قال لها راسها، يعني ما مسوقاش للبشر كما كنقولوا. دونك بدات كتلوم راسها، ولكن اش قالت لها أنتيغون؟ قالت لها باللي بالعكس نونو خصك تكوني مفتخره بالتربيه اللي ربيتينا وانك النهار ان شاء الله غادي تلاقاي مع الوالده ديالي في الجنه راه غادي تشكرك على التربيه اللي ربيتينا بها وغادي تقول لك شكرا على أنتيغون وشكرا على التربيه اللي ربيتي أنتيغون حيت هي عارفاني علاش خرجت أنتيغون وشنو هو الغرض اللي كان عندها، هو تمشي تدفن الاخ ديالها وتمشي تغطي ديك الجثه حيت ما بردات لهاش ديك الحرقه باش يبقى الاخ ديالها مرمي قدام الاسوار ديال المدينه باش ما يبقاش ولد اوديب، يعني السيد اللي كان واحد النهار غادي يكون لو روا ديال طيب مرمي هكاك عرضه للذئاب وعرضه دو لا سين d'Antigone et Ismène. شنو فيها؟ les deux sœurs Antigone et Ismène se sont mises d'accord d'aller enterrer leur frère Polynice, mais l'aînée هي الكبرى a retracté تراجعت
Cette dernière se réveille très tôt pour tenter de convaincre sa sœur Antigone pour ne pas y aller. Désolé اسمحوا لي بزاف راه كاينين هنايا quelques fautes de frappe راه غير مع الزربه فاش كنت كنطابي. المهم في هاد لاسين هادي بالضبط لاسين غادي تكون ما بين الاخوات بجوج، ما بين انتيغون والاخت ديالها اسمان. دونك ديجا قبل ما تخرج انتيغون كانت معوله هي والاخت ديالها اتفقوا على انهم غادي يمشيو بجوج بهم باش يديو الواجب ديالهم يعني العائلي، وانهم يمشيو ويغطيو ديك الجثه ديال الاخ ديالهم حيت راه كيبقى الاخ ديالهم بجوج. ولكن اسمان الكبرى البنت الكبيره اخت انتيغون الكبيره تراجعات وما مشاتش معاها، ومشات انتيغون بوحديتها. فقط اسمان الصباح زعما على اساس انها غادي تمشي وغادي تقول لاختها ما تمشيش لحقاش غادي تعطيها من بعد كيلكو كوز، غادي تعطيها الاسباب من بعد اللي هما اللي غادي نقراو دابا. دونك كما قلنا ان اسمان فاقت باش تجي تقنع الاخت ديالها باش تنزل على المخطط ديالها وتراجع على داكشي اللي كانوا باغيين يديروه بجوج. كما قلنا ان في الروايه كاينين بزاف ديال الاسباب اللي عطات اسمان الاخت ديالها كونتيغون الاخت ديالها انتيغون سمحوا لي، اللي هما كالتالي. عندنا convaincre هو نقنع واحد الشخص، c'est le verbe convaincre. Pour réussir ce projet, Ismène lui avance les arguments suivants. باش انها تحاول تقنع الاخت ديالها حاولت انها تعطيها الحجج التاليه. Il est plus fort que nous، هو قوى منا. Il est le roi، هو الملك. Et ils pensent tous comme lui dans la ville، وكلهم عندهم يعني كاع الناس ديال المدينه كلهم عندهم نفس العقليه، وكلهم يعني اي واحد دار شي حاجه راه غادي ياخذ الجزاء ديالو. وبالنسبه للايتيوكل راه واحد السيد اللي هو خائن وخان الاخ ديالو ويستاهل داكشي اللي وقع ليه. ثالث حاجه جو نو سوي با تري كوراجوز، قالت لها انا ماشي شجاعه لديك الدرجه باش نمشي ندير هادشي، باش نمشي نطبق معاك هذا البلان. il est le roi Créon est obligé de donner l'exemple، يعني بما انه الملك وصدر واحد القرار وقال ها شنو كاين وعطى واحد لا لوا وعطى واحد الحاجه اللي ما خصهاش تخرق، فيعني الا مشى حتى شي حد تجرأ ودار العكس ديال الكلام ديالو راه بالسيف عليه وراه مجبور انه يعني يطبق داك القانون ديالو. il est obligé de donner l'exemple. ثاني حاجه Ismène a essayé de persuader sa sœur. Ça veut dire persuader هي انك تحاول تقنع واحد الشخص بلو كوتي دي سنتيمون، يعني حبيان ووديان ومن الجهه ديال المشاعر والاحاسيس. وشنو هما لي زارغومون اللي عطاتها ولا شنو هما الحويجات اللي عندنا في لوفر كيدلوا على هاد لو في هذا. سي طون بونور اي devant toi tu n'as qu'à le prendre. قالت لها السعاده ديالك قدامك وما عليك غير تاخذيها. شنو قصدت بالسعاده ديالها؟ انك عندك الخطيب ديالك ايمون ومن بعد غادي تزوجوا وغادي تعيشوا في سعاده الى اخره. يعني علاش غادي تدفني راسك وغتقتلي راسك وغادي تحرمي راسك من هذه السعاده هذه على ودي يعني باش تمشي انك تغطي واحد الجثه. من بعد قالت لها ما بيتيت سور، اختي الصغيره، يعني كتحاول انها تجلبها بدوك الكلمات ديالها. واسمان كتعرف انها تختار الكلمات ديالها على الله وعسى انها تبيرسوادي ولا تقنع الاخت ديالها. elle se jette contre elle، مشات بحال عنقات يعني مشات تلاحت عليها. جو طون سوبلي، انا كنترجاك. يعني هادو هما الحويجات اللي كيدلوا على لو فيت دو بيرسوادي انتيغون. عندنا لا رياكسيون دانتيغون، يعني من بعد ما هضرات اسمان هضرات وحاولت انها تقنع الاخت ديالها. كيفاش كانت كتجاوبها انتيغون شنو كانت كتقول لها؟ جو نو فو با كومبروندر. كتقول لها مثلا اسمان essaie de comprendre. كتقول لها انتيغون je ne veux pas comprendre, je ne veux pas avoir raison, je ne t'écoute pas, il ne faut pas trop réfléchir, il ne faut pas que je donne l'exemple. يعني ما كتسمعش ليها، يعني كاع داكشي اللي قالت لها اختها كله رماتو من موراها حيت هي صافي اقتنعت بداكشي اللي بغات دير وعند بالها يعني عندها اوبجيكتيف واحد اللي هو انها تمشي، حيت بالنسبه ليها اعتبرات داكشي اللي غدير بحال واحد الواجب تجاه الاخ ديالها. دونك غادي ندوزو لي تري دو كاركتير اونتر لي دو سور. هنايا درت لكم واحد الجدول اللي هو حاولت نفرق ما بين لي سور بجوج، ما بين اسمان وما بين انتيغون.
اسمان شنو هما لي تري دو كاركتير، كيفاش دايره الشخصيه ديال اسمان وكيفاش دايره الشخصيه ديال انتيغون. اسمان واحد البنت اللي هي ساج، واحد البنت اللي هي رياليست، واحد البنت اللي هي ايكيليبري وبونديري. يعني واحد السيده اللي هي مرزنه وثقيله وكتفكر بزاف وخصها يعني الحاجه قبل ما ديرها كتكون متاكده منها. واحد البنت اللي هي واقعيه. اونتيغون العكس ديال الاخت ديالها. اونتيغون واحد البنت اللي هي متمرده، ما مسوقاش، ما على بالهاش، ما كتسمع حتى شي واحد، راسها قاصح. يعني العكس ديال الاخت ديالها اسمان. دونك هادشي هذا اللي قلنا في هذه الحصه هذه. كنتمنى انني نقدر نكون وصلت لكم ولو شويه من هاد لي دو سين، ونكون حاولت انني نفهم لكم مزيان شنو وقع في هاد لي دو سين. ما عليكم غير تمشيو تقراوهم وتحاولوا انكم تفهموا اون باراليل هادشي اللي قلت لكم. وان شاء الله جو فو دون رونديفو لا فيديو بروشين.